الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية عطرة للجميع، والشكر موصول لكل من يتواصل معنا عبر وسائل التواصل الاجتماعي. شكرا على كل كلمة شكر وكلمة تقدير وكلمة حب. أيضا شكرا للناس اللي تتكلف العناء ديالها، ما بغات حتى شي سؤال، فقط تكتب ميساج باش تقول لك شكرا، فلا داعي للشكر. شكرا لكم أنتم أيضا. وواحد الكلمه توجه لبعض واحد الناس اللي تيخليو لي ميساج واش ممكن نسولك. انا من هنا تنقول لكم اي واحد لقى الانستغرام بغى عنده شي حاجه سؤال بغى يطرحه من الوهله الاولى يطرحه بدون تردد، مرحبا بكم، ونتمنى من الله يقدروا يجاوبكم جميعا وفي الوقت المناسب. اذا دائما في اطار التفاعل مع لي كومونتير ومع الميساج اللي تيوصلونا، غادي نحاولوا نفكوا واحد اللبس ونجدوا نوضحوا اكثر في خصوص القوات المساعده. نحاولوا نهضروا على الكوتي ماتيريال، يعني الصالير والامتيازات الماديه لي زانديمينيتي اللي تيسولوا عليهم بزاف الناس. كما تنعرفوا ان اي واحد تيمشي لشي دومين فتيهمو حتى الجانب المادي، لان هذه حقيقه. الانسان تيخدم باش يطور راسو وباش يعيش حياه افضل، لا ماديه ولا معنويه. اذا غادي نهضروا على القوات المساعده من بعد التخرج، على شنو الحوايج الاولى والاولويات وفين كاين الامتيازات. فكما تنعرفوا ان المخازنيه ولا السلك ديال القوات المساعده فيه ثلاثه ديال لي سيكل. السيكل ديال المخازنيه والضباط الصف والضباط. فجميع هاد الفئات ديال القوات المساعده من بعد ما تتنهي التكوين ديالها، سواء بالمجاعرة أو بأولوز ولا بالنسبة لبن سليمان أو الأكاديمية الملكية العسكرية، بعد التخرج ديالهم مباشرة أغلب ديالهم الساحقة إلا ما قلناش كلشي تيدوزو جوج المراحل. المرحلة الأولى هو تيمشي للمخزن المتنقل أو لا لي فورس اوكسيليير موبيل، هذوك لي بريغاد موبيل اللي هما تيتسموا باللغة العامية ولا باللغة ديال المخازنية تيقولوا الموبيل. حتى الناس اللي في الدارجه في المجتمع تيعرفوا المخازنيه تيقولوا راه خدام في الموبيل. الموبيل كما تنعرفوا انه هو هذاك المخزن المتنقل اللي عنده الدور ديالو الحفظ على الامن العام، وايضا سواء في التظاهرات السلميه كالحفلات والسهرات والمهرجانات او مباريات رياضيه مختلفه ككره القدم، مباراه كره القدم او التنس، ولا المهم اي تظاهره رياضيه، او لا فاش يكون الحفظ الامن كمكافحه الشغب بحال شكل ديال المظاهرات، سواء كانت مظاهره مرخصه اللي خصها تاثر او مظاهره غير مرخصه اللي خصها توقف باستعمال القوه. اذا هذا هو الدور ديال المخزن الموبيل اللي تيتحرك في المغرب كامل. هذا المخزن الموبيل حتى هما عندهم واحد الامتيازات ماديه. كما تعرفوا مثلا تيكون عندهم لا بريغاد ديالهم ولا القشله مثلا في واحد المدينه معينه، اما مثلا كاينه في بحال كاينه وحده في مكناس، كاينه وحده في اموزار، كاين في مختلف المناطق. ناخذ مثلا وحده في واحد المنطقه اكس، في واحد المنطقه اكس الوقيته اللي فاش تنطلق غتمشي مثلا من مكناس غتمشي تامن واحد التظاهره في الرباط، فهي تيكون عندهم واحد لورد ميسيون، واحد دي زانديمينيتي تيستافدوا منه. واحد دي زانديمينيتي شنو هما مثلا على حسب الكراد، تتبدا من 30 درهم الى 100 درهم، تمشي تشدها على كونفراكسيون. لي فراكسيون شنو هما الفراكسيون؟ هي 8 ساعات تقريبا. عندها واحد الخدمه ديالها مثلا من الخمسة الصباح، عندها من الخمسة الصباح حتى من 12 الليل 5 الصباح تيكون عندك فراكسيون الاولى الفطور. الا كانت عندك عاوتاني مشيتي خرجتي ما بين العشرة والجوج تيكون عندك فراكسيون الغداء. مثلا عندك من الخمسة حتى العشرة الليل تحسبك فراكسيون ديال العشاء. هكا اقل الكرات تكون عنده 90 درهم في النهار. مثلا الى مشى 10 ايام تكون عنده 900 درهم ديال لي زانديمينيتي. واحد تطلع في الكراد 40 درهم، عاوتاني كاينه 60 درهم، كاينه 80 درهم. هادو هما لي زانديمينيتي تياخذوهم ديال الديبلاسمون. كاين عند المخزن الموبيل. ايضا كاين واحد اخر، واحد السيرفيس حتى هو كلشي تيديرو واوبليجي على اي خريج تيديرو، يعني في اطار التكافؤ وزعما باش ما تظلموا حتى شي عنصر، انه هما الحدود ولا تتسمى لا دوزيام زون.
هي المنطقة الحدودية من طنجة للسعيدية. هاد المنطقة الحدودية من طنجة للسعيدية اللي دارت الطريق الساحلي تيشوف واحد دي بوست المخازنية على مختلف ديك الطريق. هادوك تيكونوا عندهم الدور ديال حراسة الحدود. هاد الناس اللي عندهم حراسة الحدود يعني الدور ديالهم محاربة الهجرة السرية، وأيضا عندهم محاربة المخدرات وأي خطر تيهدد الحدود. تلقاو لي بوست ولي كاريط غاديين من طنجة حتى السعيدية، تلقاوهم في الدالية، بليونس، قاعتاني، قاع راس، وانت غادي توصل للسعيدية. كاع هاد الشريط الساحلي في مختلف ديال القوات المساعدة. هاد القوات المساعدة عندهم واحد البريم تيتسمى الدوبل سولت، يعني واحد لي زانديمينيتي عندهم زايدين تيتخلصوهم تما. كاع اللي خدام في هاد لازون عنده واحد البريم زايد تتسمى الدوبل سولت، بحال خدام في الصحراء. هادشي اللي هادو هما لي زانديمينيتي اللي ولا الامتيازات اللي كاينين عند هاد الجوج نواع اللي هما كلشي تيدوزهم. يعني واحد 5 سنين الاولى من حياتك تدوز هكا، تدوز واحد العامين ولا 3 سنين في الموبيل، موراها تمشي تدوز واحد المده ديال عاوتاني عامين و 3 سنين في داك الحدود البحريه. عاد موراها تدخل تتولي خدام عادي، اما في قياده او في العماله او في المحكمه، المهم في مختلف دوك المصالح الاخرى. وبالنسبه للصالير اللي تيسولوا عليه، تنشوف اللي سولوا شي وحده صيفطوا لي واحد ما عرفتش منين جابوها انهم تيتخلصوا كيدير لهم 3700، ماشي 3700. فهو الصالير تقريبا ديال شارجان تيتخرج جديد تقريبا شي 4200 درهم، في دوك الحدود ما بين 4000 و 4400. لان في الوقت اللي بقاو تيسولوا الدراري الصالير، سولت انا واحد شارجان هو تيشد 5300 درهم، ولكن هو قديم، عنده أقدمية وعنده بنية، وطالع هو كان مخزني وطلع. يعني فاش يطلع تيحتفظ بالأقدمية ديال اللي جاش له، ماشي بحال واحد جديد. يعني مثلا إلا كان هو فاش يكون عنده واحد لي شلو الثامن ولا التاسع، افترض مثلا الثامن، فاش يجي شارجان الأقدمية إلا تيهبط ل7، عكس واحد تيكون مازال جديد تيدخل في لي شلو يعني تيكون 6 ديال لي شلوط الفرق، راه تكون 600 700 درهم. ولا زدنا واحد 300 درهم عنده ديال البنت اللي هو عنده والدها. يعني تيبقى الصالير ديال واحد انجور لوريا ما بين تقريبا 4400 درهم في دوك الجوج على حساب لي زون. هذه ما تنقولكش، اما الا كان عنده خدام في الحدود، هذا اللي قلت لكم لا زون ماريتيم، تيكون عنده زايد الصالير. دابا غادي نقول لكم واحد الريسك كاين عند هاد الناس اللي تيخدموا في هاد لي زون في هاد لي زون ماريتيم. في الزون ماريتيم عندهم واحد الريسك صعيب بزاف، هو ان تعرفوا ان المناطق الحدوديه تكون صعيبه، والشمال عنده واحد الميزه انه فيه تهريب المخدرات والهجره السريه. فالريسك اللي تيكون عند هاد المخازنيه ولا هاد الناس تيخدموا هنا، اما الاغراء وتينجروا تيوليو تيتواطئوا مع دوك الناس، واما تيكون بلا مالفايونس ولا بداك الاهمال ديالهم. يعني والله يحسن العوان شي مره بالعيا تيقدر يوقع لك واحد المشكل. شنو هو؟ مثلا تدوز من حداك واحد الزودياك مدوزه الحشيش ولا مدوزه الهجره السريه، داز واحد البوست. لي بوست تيكونوا مرقمين، مثلا تنقولوا زون ولا زون دو معروفين هذوك، وتيكونوا معاهم حتى لي جوندارم وتيكونوا لا ماين رويال. يعني 3 لي سيرفيس. مثلا لا داز من قدامك انت ما شفتيهاش ولا تواطأتي معها، حنا نمشيو بحسن النيه انه ما شافهاش، انه ما شافش ديك الزودياك دازت محداه ولا شي، اما هجا مخدرات اما هز البشر، المهم شي حاجه ديال كونتربوند كما بغى يكون. شو تيوقع؟ تيولي واحد السيرفيس واحد اخر، اما جوندارم ولا لا مارين، تيلونسيوها. فاش تيلونسيوها هما لونساوها وانت ما لونسيتيهاش، دازت تتحسب عليك، اما تواطئ اما هذه. شحال من واحد هكا تيدوز اما في التحقيق الاداري، كاين اللي تيمشي للحبس، كاين بزاف. هذا هو الريسك اللي كاين في هذه المنطقه ديال سميتو البحريه. داكشي باش بزاف الناس ما تيبغيوهاش، دخلتو تسمعوا ناس ما تيبغيوهاش، هذا هو السبب. لحد هنا نكون عطيتكم واحد الفكره ولا نبذه على القوات المساعده بعد التخرج وشنو الامتيازات ديالها في هاد الجوج ديال السبيسياليتي. دابا غادي نحاول قبل ما واحد الدقيقه غادي نوضح لكم واحد الفكره
ولا واحد المسألة بالنسبة للناس اللي تدير لانسكريبسيون و تيسولوا على مثلا عندهم كارت جوار، كاين اللي عنده ديبلوم تكنيسيان ولا شي حاجه، تيبغي يدفعوا معاه، تيبغي يدفعوا زعما مع ديك لا فورميلير باش يفافوريزي راسو باش ياخذ لا بريوريتي. هي هنا بغيت نقول لكم ان هاد لي ديبلوم هادو في الاول ما عندهم باش ينفعوكم، لان في الاول ما تيقبلوش، ولكن الانسان فاش يدخل الا عنده شي صنعه ولا عنده شي ديبلوم ولا عنده لا لونغ، ضروري غادي تساعده، خصوصا مثلا اللي عنده بحال واحد السيد عنده في الديفلوبمون انفورماتيك ولا اللي عنده في السيكوريتي انفورماتيك، تنفعو بزاف. ممكن انه هذا غادي يجنبو بزاف د الحوايج ويقدر يدبر بوست مزيان. ففقط هادشي هو اللي بغيت نقول لكم. نتمنى تكون الفكرة وصلت. وبالنسبة للمخازنية راه مازالين تيطوروا معاهم، ومازال عندهم المستقبل غادي يكون غالبا احسن افضل، لان تنشوفوا حتى الاسطول ديالهم راه تبدل، الزي الرسمي ديالهم غادي يتبدل، وبزاف نتاع الحوايج عندهم الامتيازات مازال غتجيهم. بالتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.